جيت من الطياب وتقهرت بالطياب، واليوم ان شاء الله دايرة غير الربيع la salade اللي دايرة هذيك واحد la tourte اللي شريت ديال les épinards بال fromage. وهنا عندي la salade verte، قطعت عليها واحد مطيشه. هنايا عندي نص خياره، وهنايا كما قلت لكم la tourte ديال les épinards بثلاثة ال fromage ديال ال chèvre والخيار البنات. وهنايا واحد سميتو هاد l'appareil زوينة يا البنات، تتقطعهم رقيقين بحال سباكيتي، وقلت نجرب هاد الطريقة كيفاش غادي تجي في الشلاضه. ودرت القزبور، جات بنينه هاد الشلاضه يا البنات. شتي فاش تنديروا هاد القزبور الطري تتجي بنينه، حيت انا بزاف تندير القزبور الناشف. هنا درت شوية الخل، شوية الملحه، شوية ديك la sauce زوينة، وشوية البزار والزيت الزيتون يا البنات. خلطتها مزيان، جا الغدا ديالنا بنين بنين بنين. وحتى هاد la tourte ديال les épinards بال fromage حتى هي بنينه. وبصحتكم وحقكم في الجنه. هذا هو الغدا ديالي، الغدا simple والغدا متواضع. وبصحتكم وحقكم في الجنة الكبيدات ديالي، وشكرا لكم بزاف بزاف. فاش مشاو الضيافة البنات، الحمد لله دازت الامور بخير وعلى خير. نوري لكم الطريقة كيفاش غادي نسدو هاد la chaise haute. هذا فين تتحطوا الماكلة غير تتجبدوه، وهنا فيه دوك العلامات الحمراء في التحت واحد البوطونات غير تتجروهم تطلعوهم، وهاد التقابي كاينه هذيك اللي شوية خارجه بحال هكذا، وصافي تديروهم فيهم دغيا دغيا تيتجمع البنات. علاش انا تنوري لكم هادشي؟ حيت جاوني بزاف ديال التعاليق كيفاش تتسدي la chaise haute و les parapluies. صافي فاش تنحيد كلشي البنات، تتجبدوا غير واحد شوية هذاك الوسطاني، تتبركو تيتجمع. الا جبتوه بزاف بزاف ما غاديش يتجمع لكم، ضروري تجبدها شوية. صافي البنات، هذه هي الطريقة، دغيا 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 وما تيشدش البلاصة كبيره. وتنشد هذاك ديالو اللي تنحطو في الوسط باش تكون شوية قاصحة، حتى ديروا المطلع تندور عليه وتندير ليها هذوك. المهم هذيك السدادات تنسدها. هذه هي الطريقه، والطريقة سهلة البنات. ونتمنى الى عجبكم الفيديو غير ما تنساونيش بواحد الحركات l'explore، واحد الكلمة تكون زوينة يا الكبيدات ديالي. ديما الجديد مع اختكم كلثوم. غبرت عليكم اليوم وباقي غادي نغبر عليكم الكبيدات ديالي. عندي شي ظروف حتى الغدا ان شاء الله باذن الله. ونتمنى غير تشجعوني، راني تنحبكم في الله الكبيدات. عليكم. ناد جريو ل Action، le meilleur produit ديال الحوايج اللي تتعطي الريحة زوينه، تديروها في ديك البلاصة ديال la soupline. ما تطيروهم في الحقيقه، ما تتلقاوهمش باقي هنا، تيديروا غير 2.99 اورو. واحد الحاجة اخرى انا تنشدهم البنات، تنديرهم في ديك القرعة ديال ديك اللي تنرشوا بها الدار، تنشدو تندير ليها الماء tiède، ما يكون سخن لا بارد، وتنخليه وتنرش به الدار كامله، تتبقى فيها واحد الريحة يا سلام. اللي دخل عندي تيقول لي ديما عندك الدار نقيه. والثمن ديالو راه رخيص، يدير غير 2.99 اورو كما قلت لكم. وكاين هذا راه صابون بلدي البنات، صابون بلدي ديال الماعن اللي تيحك الماعن كحلين داكشي تيرجعهم يا سلام. ما هادشي ديال الدوش البنات، ماشي ديال الدوش، ماشي ديال الدوش، ديال الماعن ديال الحديد ديال البنات، هادشي اللي كاين ماشي ديال الدوش راه تنقولها. وهادو ديال la poubelle الا فيهم الريحة خايبة ولا ديال الصبابط، شي ماريو ديال الصبابط تتلصقهم فيهم، ولا الماريو ديال الحوايج، تعطي واحد الريحة يا سلام زوينة. ها البنات شفتوا كلشي قدام عينيكم وجبت لكم الجديد هذا النهار. ما تنساونيش بواحد الحركات l'explore، واحد القليب، واحد الكلمة زوينه. والناس جدادين مرحبا والف مرحبا، غير ما تنساونيش بالتشجيعات ديالكم. نوح عليكم. لكم بعض المشتريات البنات اللي ما غاديش تندموا عليهم. اول حاجة تنشري ديما هذا زوين لكلشي، الطابيات، العود، الحديد، الزجاج، كلشي تيصلح ليها البنات وما تتشلو لا حتى حاجة. وجبت لكم هادو باش تهناو البنات من رائحة خايبة بحال في la poubelle البنات، بحال الا عندكم les meubles ديال الصباغ تلصقوهم، ولا بغيتو تعطي الريحة في الحوايج ديالكم في الماريو تلصقوا فيه وحده. شوف هذيك مشات ليا هنايا. رخاصين البنات، يديروا غير 99 سنتيم البنات. جبت انايا معايا جوجات وفيهم اربعة جوج، نحسب la poubelle ما نبقاش نعطيكم الريحة غزاله هذه. و bien sûr تنشري الزريعه، ديما معايا الزريعه البنات. غادي نوريكم واحد الحاجة اللي غادي تهناو من داك اللصاق الا بغيتو تلصقوا الشفار. انا شريتهم هاد الخطرة حيت ديما اللصاق ما تنحملهاش. وعندكم غير هاد ال crayon كحل البنات كيف تشوفوا، هذا راه لصاق هو كحل البنات، غادي نوريه لكم. ها هو البنات، هو غير crayon تدوزوه من الفوق البنات وتتشدوا الشفار وتتلصقوهم. واخا هادو راه كاين فيه كلشي، دوك فيه هادي اللي باش تهزوا الشفار وفيه لصاقه. هادي راه تدير غير واحد 1 euro شي حاجه، وهادي وقيلا تدير 1 euro 27، والله ما عقلت البنات. شفتوه؟ هانتوما شفتوها البنات. المهم شفتوها البنات تلصق، ها شفتوه. نتمنى يعجبكم الفيديو عليكم. ما تنساوش شحال حركات اكسبرو، ديما تنجيب لكم الجديد البنات، ديما ديما. ها شوفوا ما تطيحش، غنحيدها كان قبل ما تزها. ها نتوما شفتوا يا البنات، حطيت لهم الدجاجة ما طايبه. عندي هنا الدجاجة بلديه خرجتها من ال congélateur، درت ليها décongeler غير شوية، درتها في الكوكوط باش طيب ليا حيت بغيت ندير الطاجين. درت شوية زيت الزيتون، قطعت عليها واحد البصله كبيرة، و bien sûr درت فيها جوج تومات، ما درت لا ملح لا عطريه لا حتى حاجة كيف تشوفوها. صافي سديت عليها الكوكوط فاش شتا طابت نص طيبه. المهم طابت يخشي فيها الموس ودقتها، وانا بانوا لي رجلين ديال الدجاجة مطلعوهم ليا في داك الطاجين، قلت بلاتي نقطعهم. يا ويلي كي غادي ندير لهذا الشيء. قطعت ليها دوك الرجلين وخويت عليها بعدا la sauce ديال الطاجين، درت عليها خيزو كيف تتشوفوا، قطعت عليها البطاطا، وانا نزوق عليها بالجلبانه حتى هي درتها في الفوق. ما تنساوش راه جا الطاجين بنين، ما نكذبش عليكم، بنين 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 واحد الدرجة ما تصوروش. ودرت عليها الجلبانه كيف تتشوفوا، نقطع عليها مطيشه وندير عليها شطات ليا باقي واحد الحامضه مصيره هي في الحقيقة. وعندي هنايا واحد الفلفله حارة، راجلي جاب لي فلفله حارة فيها كيلومتر، ولكن كنت حاقراها بصراحة تقال، ولكن حارة يا البنات، حارة اكثر من ديك الصغيرة، حارة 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 حارة. صافي قطعت عليها ديك الحامضه كما قلت لكم، درت عليها داك la sauce كيف تتشوفوا، درت عليها شوية الملحة شوية البزار وانا نسد عليها. صافي فاش تطيب البنات درت عليها القزبور كامل هذاك اللي تتشوفوا، حطيت عليها القزبور. ولكن بصراحة تقال جا بنين، ولكن الدجاجة ما طيباش، باقي قاصحة، كليناها ولكن باقي قاصحة يا البنات، قاصحة. ان شاء الله غادي نسخنها اليوم، غادي نتعشى بها يانا وراجلي غادي ياكل ان شاء الله la soupe de légumes اللي صيبت. صح راجلي تيقول لي ما طيبي ما ديري والو، غادي نجيبو غير البيتزا ونديروهم في الفران. هادشي اللي كان في البيتزا ديالي. voilà هانتوما هذه ديال الفرماج وبالخضره، وهذه ديال الطون والبصله. ها هي voilà. وعندي هذه، عندي البنات هذه c'est pratique البنات وسهلة، تيكونوا 4 فيها، شريتها في Lidl البنات، واعرة و c'est pratique دغيا تديروا ليها هكذا. كاينين بزاف الناس وتقدروا ديروا 4 البيتزات في دقه واحدة. انا شريتها في Lidl البنات ب 9.99 اورو. هنا غادي ندير مطيشه البنات حيت ما فيهاش مطيشه، انا ضروري تنزيد شي حاجة، ما عنديش الزيتون كحل في الحقيقة خاصني نشريه. وهذه ديال الطون غادي نزيد عليها الفرماج، ماشي ليها بزاف غير شوية حيت اصلا فيها الفرماج. ها انتم البنات المطيشه راه درت فيها البزار وشوية الملحة وشوية القزبره البنات. ها انتم والله العظيم c'est pratique البنات. ها انتم سخن ليا الفران، غادي ندخل هاد البيتزا، حنا غير حنا بجوج نيا البنات. وفاش طابوا ليا ها هما دغيا دغيا تيطيبوا في دقه واحدة، واخا ديروا حتى 4 حيت كاينين 4 البلاطوات كما قلت لكم، شريتها في Lidl ب 9.99 اورو. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وتندير انا تنعطيكم غير افكار وصافي البنات. وعمرت واحد اتاي مشحر بالنعناع ديال المغرب، مع شريت النعناع ديال المغرب حتى غدا ان شاء الله نبارطاجيها معكم. عمركم شفتوا شي واحد ياكل بيتزا بالاتاي؟ هي انايا وراجلي. ونتمنى ما تنساونيش غير من حركات الاكسبلور، مابقاش توصلوا الفيديوهات ديالي.